السلام عليكم. في هذا الفيديو بشارك معكم مجموعة من النصائح والحيل والاختصارات الخاصة بكانفا بتساعدك تكون أسرع وأكثر كفاءة وتوصل للتصاميم المرغوبة بذكاء ووقت وجهد أقل. وخلال الفيديو بقول لك لو هذه الخاصية للبرو أو الفري أكاونت، وإذا حبيت تجرب الكانفا برو هي النسخة المدفوعة لمدة 30 يوم مجانا، اضغط على أول رابط في الوصف. قبل لا نبدأ الفيديو، لو تهمك هذه المواضيع اشترك في القناة وفعل الجرس بيوصلك تنبيه بمجرد نزول محتوى جديد على القناة. ننتقل للكانفا ونبدأ الفيديو. في كذا طريقة ممكن نسوي فيها تكرار للأشياء اللي موجودة عندنا في كانفا، سواء كانت كتابات أو أشكال أو صور أو حتى فيديوهات. الطريقة الأولى أننا نحدد على أي شيء نبغى ناخذ منه نسخة أو نكرره ونضغط كنترول سي كنترول في. طبعا هذه أسهل وأسرع طريقة وممكن تكون أكثر طريقة معروفة، لكن في طرق ثانية. أننا لو حددنا على الشكل بيكون عندنا علامة الزائد هنا للدوبليكيت، مو بس الأشكال زي ما قلنا حتى الصور، نضغط عليها وكذا صار عندنا نسخة منها. الطريقة الثالثة لو ما نبغى نستخدم الزائد ممكن نضغط على كنترول دي أو الدي أول حرف في الكلمة، وكذا بيكون عندنا نسخة منها. في طريقة رابعة أيضا لو نبغى تبان عندنا الأبعاد، إن نحدد على شيء اللي إحنا نبغاه ونضغط على الألت وكذا بيكون باين عندنا الأبعاد. فهذه الطريقة بتساعدنا نحن لو نبغى نتحرك ونبغى نحطه بمكان معين. أما لو كنا نبغى نتحرك بطريقة بس عمودية أو أفقية، ما نبغى يروح لنا بأي زاوية وكانت عندنا عناصر كثيرة، فكذا نستخدم الألت عشان ننسخ، بس نستخدم معاها الشيفت، فكذا بس بيسمح لي أتحرك إما لليمين أو اليسار أو للأعلى أو للأسفل. فهذه كلها طرق ممكن تستخدمها عشان تكرر العناصر. ممكن تتحرك بأريحية داخل الموقع، إنك تحط الشيء بالمكان اللي أنت تبغاه وما في طبعا أي قيود. لكن لو تبغى تتحرك بدقة أكثر وتبغى تحرك شوي بس يمين يسار فوق تحت، ممكن تستخدم الأسهم اللي على الكيبورد، إنك تحدد عليها وتضغط السهم مثلا على الأعلى بيطلعك 1 بكسل، أو للأسفل أو يمين أو يسار. طبعا كل ما تضغط ضغطة بيطلع 1 بكسل 1 1 1 وهكذا. لو تبغى تطلعها 10 بكسلز بتضغط على الشيفت وتضغط على السهم، كذا بنشوف إنه بيتحرك بأسرع لأنه باين عندنا كيف يتحرك. لو نبغى نطلع مثلا أو ننزل ونشوف بعيننا مثلا بعدها نوقف وإحنا محددين عليها، مثلا ننزل على تحت، نستمر ضاغطين على السهم لين يوصل للمكان اللي نبغاه، بعدين نشيل يدنا منه. نفس الشيء نستمر ضاغطين ونشيل يدنا منه. فهذه طرق بسيطة عشان نتحرك بدقة أكثر. بالنسبة للمحاذاة ممكن طبعا نحرك أي شيء في كانفا ونستخدم الكويك جايدز اللي بتبان معنا. يعني مثلا هذه اللمبة أبغى أحطها بالضبط بنص الصفحة، طول ما هي الخطوط اللي بينت لنا كذا داش وردية، فبيكون هذا معناه أنه هو بيسويها مثلا مع تكست أو بيسوي لها ألاينمنت مع شكل. لكن لما تيجي بنص الصفحة بيصير لونها وردي كذا سوليد غامق كامل الخط، ما تكون داش. مثلا نبغى ننزلها على تحت ممكن نتحرك كذا صارت بنص الصفحة. في طبعا طريقة أسهل وأسرع، نضغط كنترول زد نتراجع وإحنا محددين عليها وما نبغى نستخدم مثلا الكويك جايدز لأنه الصفحة مليانة عناصر، فنحدد عليها وبعدها من البوزيشنز نخليها في السنتر، ولو ما كانت في الميدل نحطها في الميدل، يعني نضغط سنتر بعدها ميدل صارت بنص الصفحة. هذا لو ما حددنا على ولا شيء بيكون يسويها مع الصفحة. يعني مثلا الكلام نبغى نسويه مع الصفحة بوزيشن وصار مثلا في ميدل وسنتر الصفحة نفسها. لكن لو حددنا على شيئين أو ثلاثة مع بعض، يعني مثلا حددنا على هذه الصورة مع هذا الشكل نبغى نخليهم بنص بعض، نحدد مع بعض بشفت، بعدها من البوزيشن نخليها في السنتر، فصاروا كذا بنص بعض، ما لهم علاقة في الصفحة، لهم علاقة ببعض. الطريقة الثالثة والأخيرة إن نضغط على الشيفت آر بحيث إنه نجيب هذه الرولرز وتشيلها بنفس الشيء شيفت آر أو تجيبها. ولو نسيت الاختصار من فايل اختار من هنا في البداية شو رولرز أند جريدز وبتبان معك، أو تشيلها بهذا الشكل. عموما بعدها كيف نبين هذه الخطوط؟ نسحب بس زي كذا نفس الفوتوشوب بالضبط. مثلا نبغى نحطها بهذا المكان ومثلا نبغى كذا، وبعدها نبغى نحط مثلا هذا الخط هنا، فكذا على طول صار لونه وردي. مثلا صار بنصه لو نبغاه حركناها كذا فتتحرك بمحاذاتها أو بالألاينمنت، يعني زي كذا نحطها مثلا نبغاها في نص، صارت الدائرة بنص هذا الخط.
أحيانا لما يكون في كذا طبقة فوق بعض بيكون صعب شوي التحديد، سواء كانت كتابات ولا أشكال، ولا أحيانا يكون ميكس ما بينهم، وأحيانا يكون في ظل. فلما تحدد عليه لا ما أبغى هذا، بحدد اللي بينهم، أبحدد الطبقة الثانية، يكون شوي صعب. مثلا هنا في مجموعة من الدوائر، لو جينا نحدد الوردية أحيانا ما بنمسكها كذا بسهولة، نمسك لنا شيء غلط. فاللي بتسوي إنك تضغط على كنترول وتستمر ضاغط عليه عشان تحدد. يعني مثلا هنا حددنا على الصورة، نضغط على كنترول، لا إحنا نبغى الدائرة اللي وراها، بيجيب لنا إياه. وشوف الشريط اللي في الأعلى عشان تشوف أنت إيش الشيء اللي محدده. نستمر ضغطين على شفت كذا جاب لنا الدائرة، عفوا كنترول اللي بعدها، نضغط مرة ثانية وكذا. بس ما دام ضاغطين على كنترول وإحنا نضغط نسوي كليك كذا بيساعدنا نسوي تحديد لما تكون في مجموعة من اللايرز فوق بعض. الزوم إن والأوت جدا بسيط، في كذا طريقة بستعرضها معاكم. الطريقة الأولى ممكن نستخدم من هنا فل وفت، أو أن نستخدم نسبة معينة. لو ضغطنا على فل بيكون يملي لي الصفحة، أو نستخدم من النسب اللي موجودة عندنا هنا، نختار مثلا النسبة اللي نبغاها، أو نستخدم هذا سلايدر بحيث أن نسوي زوم إن أو زوم أوت. الطريقة الثانية نستخدم الكنترول والزائد أو الناقص. طبعا هذه الطريقة بأغلب البرامج بتزبط معنا. الطريقة الثالثة والأخيرة وطبعا هي الأسهل، إن نضغط على الكنترول والسنترال ويل في الماوس. وميزة هذه الطريقة وليش إنها أحسن طريقة بالنسبة لي، لأنه مثلا أنا أبغى أسوي زوم بالضبط على هذه الزاوية، بحط الماوس بالمكان اللي أبغاه وبس نضغط على الكنترول وإحنا حاطين الماوس بالمكان اللي إحنا نبغاه، فكذا بالضبط يجيب لنا ونقدر نعدل ونضبط بسهولة. فهذه كانت كل الطرق للزوم إن والأوت. لو نحب نسوي اقتصاص أو كروب في طريقتين جدا بسيطة، سواء كانت من العناصر أو كانت صور أو فيديوهات. لما تكون إلمنت بهذا الشكل ونبغى نسوي لها كروب، ممكن نجي للأعلى ونضغط على الكروب من هنا ونحدد المكان اللي نبغى نسوي له كروب. مثلا نبغى بس هذا الشكل، فهذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية إن نضغط ضغطتين لو ما نبغى نطلع للأعلى وبيبين لنا إياها كاملة، يعني إما نضغط على كروب أو إننا نضغط ضغطتين ونبدأ نسوي كروب. ونفس الشيء للصور، لما نروح للصور مثلا نختار هذه الصورة ونبغى مثلا بس العسل، نضغط ضغطتين نحدد بهذا الشكل في المكان اللي نبغاه. طبعا للأسف ما نقدر نتحرك إلا بهذا الشكل، يعني ما في شيء يحدد لنا بطريقة عشوائية لو نبغى ناخذ شيء من النص. ونفس الشيء للفيديوهات، مثلا عندنا هذا الفيديو نبغى نسوي له كروب، نضغط ضغطتين نحدد مثلا الجزء اللي احنا نبغى له، مثلا نبغى بس السماء هي اللي تبان معنا، فبهذا الشكل بتكون هي بس اللي معنا. وممكن طبعا نضغط ضغطتين ونكبر الفيديو عشان يبان عندنا بس هي كذا بهذا الشكل. الجروبز من الأشياء اللي ما نستغني عنها ولا واحدة من البرامج، لأنها بتساعدنا نكون مرتبين ونشتغل بطريقة أسرع وأسهل. في كذا طريقة للجروبز بوريكم إياهم، بس قبلها خلينا نشوف السلكشن. بالنسبة للتحديد لو نبغى نحدد ممكن نحدد بكروس سلكشن بهذا الشكل لو كانت الأشياء قريبة من بعض. لو ما تبغى تحدد كروس سلكشن ممكن نستخدم الشيفت ونحدد أشياء مو شرط تكون جنب بعض. لو نبغى نلغي من السلكشن نضغط على الشيفت مرة ثانية على الشيء اللي احنا ما نبغاه، كذا بيلغي من التحديد. طبعا بما أننا شفنا التحديد كيف نسوي جروب، الحين مثلا حددنا عليهم ونبغى نسويهم جروب، أسهل أسرع شيء كنترول وحرف الجي في الكيبورد كذا سوالنا إياهم جروب. لو ما نبغى نستخدم الاختصارات وإحنا محددين عليهم في الماوس رايت كليك ونختار الجروب من هنا، أنا مصرة أقول الاختصار، أو وإحنا محددين عليهم ممكن نطلع للأعلى ونختار جروب. فهذه الثلاثة طرق إنه كيف نسوي جروب. طب كيف نسوي أن جروب؟ نفس الشيء بكل سهولة، نضغط إما على الكنترول والشيفت وحرف الجي كذا ألغى لنا الجروب. ولو نسيت الاختصارات وهي مثلا جروب، أضغط في الماوس رايت كليك وهنا بتشوف أن جروب الاختصار لها، أو إنك على طول تجي في الماوس رايت كليك وتختار أن جروب، أو لو كانت هي جروب مرة ثانية ممكن تروح للأعلى وتسوي أن جروب. يعني كلها نفس الشيء، أما الاختصار أو إنه في الماوس رايت كليك وتختار جروب أو أن جروب، أو إنه من الأعلى. مجموعة من الاختصارات اللي أعتقد إنها بتفيدك بشغلك. حرف الآر في الكيبورد في الريكتانجل بيطلع لك على طول مباشرة شكل المستطيل وممكن تكتب عليه، وحرف الأس
في الكيبورد بيطلع لك الستيكي نوت لو تبغى تستخدمهم، وطبعا بعدها لما تجيبها ممكن بعدها تعدل كل الإعدادات من الأعلى. وحرف السي بيجيب لك السيركل أو الدائرة، وأيضا ممكن تستخدمها بهذا الشكل. وآخر اختصار حرف ال على الكيبورد لللاين، وكذا يكون تقريبا هذه أهم الاختصارات. بالنسبة لإضافة الكتابات جدا سهلة، ممكن نروح للتكست من هنا ونختار هل هو عنوان أو هو بدي أو من الأشكال اللي موجودة هنا. طبعا كلها هذه للبرو أكاونت زي ما احنا شايفين شكل التاج هذا. وممكن طبعا إن نضغط بس وإحنا في نفس الصفحة اللي حابين نضيف لها الكتابة حرف التي على الكيبورد، بيجيب لنا هذا التكست بوكس، ومن هنا نقدر نكتب الكلام اللي إحنا نبغاه ونغير الخط، الحجم، اللون وهكذا. طبعا هذه الطريقة أسهل وأسرع. مثلا كنا بالصفحة الثانية نبي نضيف كتابة، نضغط حرف التي نحطها بالمكان اللي نبغاه ونكتب الكلام. وانت تبحث بكانفا لا تضيع وقتك بالبحث وانت ما تستخدم الفلترز. استخدم الفلاتر عشان توصل للشيء اللي انت تبغاه بشكل اسرع. لما نجي نبحث سواء كانت تمبلت او element بنشوف كذا شيء. الحين لما نجي نبحث مثلا في التمبلت نختار هذه على الاعدادات، نختار الفلتر. لو احنا ما نبغى يبان لنا الا اللي باللغة العربية نكتب مثلا Arabic ونختار اللغة العربية، او لو نبغى مثلا لون معين يبحث لنا فيه. بالنسبة للإلمنتس نبحث مثلا نكتب من هنا الكلام اللي احنا نبغاه. مثلا لو نبغى آرو للأول نختار من هنا على الإعدادات نفس الشيء، نختار لون، مثلا نبغى لون معين أو شكله يكون مربع أو طولي أو عرضي. هل نبغى يكون متحرك animated أو static ثابت. هذه cut out بيكون يعني إنها transparent background أو خلفية شفافة. لو ضغطنا عليها بعدها هذا جدا طبعا شيء مهم. لو انت فري اكاونت وما تبغى يطلع لك البرو، واحيانا يكون نفسك تستخدمهم بس ما تقدر، فمن الاصل لو انت مستحيل تدفع على البرو اكاونت على طول تعال للفلتر واختار انه يكون فري. ونفس الشيء مثلا في الصور، لو رحنا للفلاتر عندنا اللون، عندنا الاورينتيشن، عندنا البرايس هل هي فري او لا، واذا مقصوصه. بالنسبة للفيديوهات طبعا كل واحد بيطلع على حسب العنصر أو الشيء اللي نبحث عنه، هل هي فري أو برو. لو رحنا للأوديو ضغطنا عليها هل هي فوكال صوت أو هي بس أجهزة أو هي تأثير فقط. ومن هنا البرايس هل هو فري أو برو. فهذه الأشياء جدا بتفيدك لما دائما تجي تبحث. استخدم الفلاتر بتسهل عليك توصل للشيء اللي أنت تبغاه أسرع. بتسمح لنا كانفا أن نرفع بعض الملفات زي الصور وفيديوهات ومقاطع صوتية داخل كانفا، وبالضبط نتعامل معها كأننا استخدمنا الأشياء اللي موجودة في كانفا. أو أنه نسوي كونكت لبعض السحابات الإلكترونية زي جوجل درايف أو دروب بوكس، بأننا نروح للأبلود من هنا وبعدها نختار هنا أبلود فايلز، أو أن نضغط على الثلاث نقاط ونختار من هنا مثلا من الجوجل درايف أو من الدروب بوكس، أو نضغط على الأبلود فايلز ومن هنا نختار من الملفات اللي موجودة عندنا في الكمبيوتر. اللي بقول لك عليه إنه أسهل وأسرع إنك تسوي دراج. يعني وأنت فاتح الملف تبغى تستخدم مثلا هذا الفيديو أو هذا التسجيل الصوتي، بس اسحبه كذا، ومو شرط تسحبه هنا، ممكن تسحبه بأي مكان وبس يخلص الأبلود بيكون تقدر تشتغل عليه عادي. من المميزات الحلوة في كانفا إنه لما نجيب صورة من النت أو من الصور اللي نستخدمها من البرنامج بيبين ألوان الصورة، وممكن نستخدمها بالعناصر اللي موجودة عندنا بالأشكال بالألوان بسهولة. خلونا نشوف مع بعض. لو رحنا من الفوتوز من هنا وشفنا أي صورة من الصور ونبغى نستخدم ألوانها، ننزل مثلا نستخدم هذه الصورة. الحين لو رحنا مثلا حددنا على هذا ورحنا للألوان، من هنا بتبان لنا أكثر ألوان باينة في الصورة. وأيضا لو رحنا مثلا بحثنا عن الجوجل كروم لوجو، ورحنا للإيمجز وأخذنا مثلا هذا اللوجو بس نسخنا الصورة، ورحنا للكروم سوينا له بيست، من هنا طبعا على طول بيتحمل هنا عندنا. الحين لو رحنا وحددنا مثلا على هذا الشكل ونبغى نغير الألوان، نروح للون بنشوف إنه بانت عندنا الألوان، أو حتى مثلا في الكتابة رحنا للألوان بانت عندنا الألوان.
قلنا قبل لحظات إنه لما نسوي بيست الصورة أو نستخدم أي صورة موجودة عندنا في كانفا بتبان لنا الدرجات المهمة في الصورة أو الأكثر الألوان اللي باينة عندنا في الصورة، لكن أحيانا في ألوان أو درجات ما تبان ويكون نبغى نستخدمها، فبكذا بنستخدم البيك كولر تول، وهذه الأداة موجودة بس لمستخدمين كانفا برو. فاللي بنسويه إنه مثلا نبغى نضيف واحدة من الصور يكون فيها ألوان أو درجات، مثلا هذه الصورة. الحين لما نحدد على مثلا هذا المربع أو صورة ونضغط على الألوان، هنا بعض الألوان بانت معنا بس مو كل الألوان طبعا لأن الصورة ملونة. لو نبغى نستخدم أي لون من ألوان الصورة بنروح من الأعلى Document Colors، نضغط على الزائد اللي من هنا ونستخدم هذه الأداة وناخذ أي لون نبغى نستخدمه. نبغى نستخدم هذا اللون، فبكذا بكل سهولة ممكن نستخدمه، هو أصلا ما كان من الألوان اللي باينة معنا هنا. لو هذه الأداة ما هي موجودة عندك وانت ما بتستخدم الكانفا برو، ممكن تشوف الفيديو اللي ظهر لك على الشاشة في فري اكستنشن لجوجل كروم ممكن تستخدمها وتقدر تسوي بيك لأي لون بكل سهولة. البراند كيت من المميزات المتاحة لمستخدمين الكانفا برو فقط. بتساعدك البراند كيت انك تحط اللوجو اللي بتستخدمه، الالوان اللي بتستخدمها والخطوط بمكان واحد وتكون بسرعة توصل لها. يعني لو نبغى نغير مثلا هذا المربع او المستطيل بنروح للالوان على طول بنشوف الوان البراند موجودة عندنا هنا. لو بنستخدم من الخطوط نروح نفتح الخط على طول بيجي البراند كيت، الخطوط اللي بنستخدمها موجودة عندنا هنا. وايضا ممكن نوصل لها من لوجوز، نضغط على edit من الأعلى لو نبغى نعدل على الكت كاملة، أو إنه لو نبغى بس نضيف لوجو ممكن نسوي أبلود لللوجو من هنا. نضغط على الإديت، هنا بنشوف نقدر نضيف اللوجو بإن نضغط على الزائد ونروح للمكان اللي فيه اللوجو في الكمبيوتر ونضغط عليه. وبالنسبة للألوان أيضا ممكن نضيف أي لون نبغاه بهذا الشكل. ممكن ناخذ هذا اللون ونضيفه، نضيف عدد لا نهائي من الألوان اللي بنستخدمها في البراند. لو نبغى نحذف هذا اللون نضغط على الإكس، لكن لو نبغى نضيف مجموعة ثانية نضغط على الزائد من هنا. هنا بيسمح لنا نبحث أو أننا نجرب من الألوان أو الباليتس اللي هو أصلا مجهزها لنا، أو نضيف كاستم، وبكذا نقدر نضيف مجموعة من الألوان وأيضا ممكن نسميها عشان يعني يكون سهل أن نستخدمها ونعرف إذا هذه الألوان بنستخدمها بشيء معين وهذه الألوان بشيء ثاني. نضيف ألوان زي ما نبغى بهذا الشكل. لو نبغى نحذفها نضغط على 3 نقاط ونضغط على الديليت ونحذفها يس ديليت. تمام. والخطوط نفس الشيء، عندنا الفونت ممكن نختار من الخطوط اللي موجودة في كانفا للعناوين والعناوين الجانبية والبودي، أو نسوي أبلود ونختار على الأبلود من هنا ويكون من أي موقع حملنا منه خط نبغى نرفعه على كانفا نسوي أبلود من هنا. فممكن أيضا نوصل لها من وين؟ نوصل لها من الستايلز، نفس الشيء نضغط على edit وهنا نفس الكلام بالضبط. أو لما نحدد على الخطوط زي ما قلنا فيه من هنا يكون عندنا البراند نضغط على edit عشان نضيف، أو في الألوان، يعني كلها نقدر نوصل لها من كذا مكان داخل لما نكون داخل مشروع معين. وممكن نروح لكانفا الهوم بيج ونروح من هنا للبراند تحت التول، ومن البراند هنا ممكن زي ما قلنا نضيف على نفس هذه البراند لوجو أو كولر أو خطوط. وممكن نضغط من الأعلى add new ويكون new brand kit. فهنا مثلا لو احنا بنشتغل كذا عميل وكل عميل له ألوانه طبعا لوجو مختلف وخطوط مختلفة، فبنضيف من هنا مثلا هذه البراند الثاني ونضيف لها لوجو كولر وخطوط. فهذه الأشياء بتساعدنا إن نوصل لها بسهولة ونشتغل بسهولة داخل كانفا. ومن المميزات الحلوة في كانفا إنه يسمح لنا نصمم قوالب خاصة فينا نحفظها ونرجع نستخدمها. في هذا القالب نختار الألوان، نختار الكتابات، نختار الخطوط، الصور، ونستخدمها كل مرة نحتاجها. بيفيدنا كثير لما يكون عندنا حسابات في مواقع التواصل وننشر بكثرة فما نعيد هذه الخطوات. مثلا لو نبغى دائما ننشر كوت في الانستغرام يكون عندنا الصور بهذا المكان، يكون عندنا الكتابة والخط نوعه ومثلا قائل المقولة هنا، أو عندنا انستغرام كارسل عندنا مجموعة من الصفحات، يكون عندنا الأسهم جاهزة، الكتابات، إذا كان عندنا شعار، إذا كانت مواقع التواصل بهذا الشكل. وهنا لو نبغاهم يسألونا أو نشكرهم على القراءة. فكيف نحفظ القالب ونرجع نستخدمه؟ نطلع للشير وبعدها ننزل لمور 3 نقاط وبعدها نختار التمبلت. ممكن هنا نحفظ ملف موجود عندنا أو نسوي create new نحفظها ملف ثاني نسميها مثلا انستغرام
ونختار add to new folder، وبعدها نختار publish template. ممكن نضغط على view أو أن نطلع للصفحة الرئيسية، ننزل للprojects. من هنا عندنا التمبلتس بيكون موجود عندنا هنا، أو في all موجود أيضا هنا زي ما احنا شايفين. لما نضغط عليه بيقول لنا هل أنت بتستخدم التمبلت أو edit الأوريجينال. لو ضغطت على edit original معناتك بتعدل على الملف الأصلي اللي هو التمبلت نفسه، لكن لو أنت بتستخدمه اضغط على use this template، ومن هنا ترجع تستخدمه بدون ما تعيد نفس الخطوات مرارا وتكرارا. ممكن يكون شفت إنك تقدر تغير في PDF داخل كانفا بس ما تعرف الطريقة. جدا الخطوات بسيطة. نسحب PDF داخل كانفا للهوم بيج بهذا الشكل، بس نسوي لها دراج ونستنى يخلص تحميل أو أبلود. من هنا نقدر نعيد تسميتها بأن نضغط على شكل القلم اللي هنا، أو نضغط على الثلاثة نقاط ونشوف إيش الأشياء اللي نبي نسويها فيها. لو نبغى نسوي إديت لهذا الملف نضغط عليه يفتح لنا بالصفحة الثانية، ونبدأ نعدل عليه. مثلا نبغى نغير الصورة، نروح للصور ونبحث عن صورة مثلا شخص، مثلا نبغى السي في لهذا الشخص. لو نبغى نغير في الألوان مثلا ناخذ هذا اللون غيره لأي لون ثاني، هذا الأزرق، نختار change all، أو ممكن نغمقه شوي بس عشان يبان، نختار change all، نكبر شوية المكان. لو نبغى نغير هذا الخطوط عن البني نختار خط من هنا. لو تبغى تغير الكتابة ممكن تكتب اللي أنت تبغاه بكل سهولة، أو تمسح أو تغير، فهذه الطريقة بكل بساطة. الهايبر لينك والكود أعتقد إنها من أقوى المميزات اللي موجودة بكانفا. استخدامها جدا بسيط وبتفيدنا، خصوصا لما نقدم على أعمال أو نرسل الCV لأشخاص مهتمين إن نعمل معهم. فمثلا نضيف الكود بأننا ننزل على تحت من هنا لمور، وممكن لما تستخدمها تكون طلعت لك كذا مع هذه الآيكونز. نختار هنا QR كود نضغط عليها، بيطلب مننا ندخل URL. على سبيل المثال أضيف الموقع هنا بهذا الCV، ممكن تضيف الموقع، ممكن تضيف صفحتك على الانستغرام، ممكن تضيف الصفحة اللي أنت تبغى يوصل لها. تضغط عليها تنسخها، تروح هنا الكانفا تحط URL وتختار Generate QR Code، بس تضغط عليها تستنى ثواني بتكون جاهزة موجودة عندك. اسحبها حطها بالمكان المناسب بهذا الشكل. مثلا هنا سوي لي سكان للكود واكتب لي في التعليقات لو ظهر معك الموقع. والهايبر لينك الفرق بينهم، مثلا نبغى الشخص اللي يتواصل معنا يضغط بسرعة على الإيميل ويفتح له في الإيميل على طول ويقدر يتواصل معنا. نسويه أيضا بسهولة. أول شيء ننسخ إيميلنا كوبي، وبعدها نضغط عليه، نختار من هنا نضغط على الثلاثة نقاط ونختار على لينك أو كنترول كي ونحط الإيميل بهذا الشكل، نضغط على انتر. الحين زي ما احنا شايفين صار عليه خط. ننزله الPDF نختار شير، بعدها نختار داونلود ستاندر PDF أو PDF برنت، نختار داونلود، نستنى بس يتنزل، بس نحمله نفتح. من هنا الشخص لما يضغط على طول على الإيميل في إيميلك ويبدأ يتواصل معك. طبعا هنا لسه ما أضفت إيميل عشان كذا ما فتح، بس على طول يفتح إيميل ويكون تو مكتوب إيميلك. من المميزات اللي نعرفت عنها كانفا سهولة استخدام الموكب. ممكن نستخدم التمبلت ونبحث عن موكب وناخذ واحدة من هذه القوالب، في الفري زي كذا وفي لي البرو أكاونت نفس هذه القوالب. ممكن نستخدم هذا بما أنه مجاني. بعدها نروح للفوتو نبحث مثلا عن الصور اللي نبغاها ونسحبها بس بهذا الشكل دراج. ممكن نسوي لها كروب أو نغير البوزيشن بهذا الشكل. وأيضا ممكن نستخدم الاليمنت ونبحث عن فريمز في مثلا كمبيوتر، لابتوب أو جوال، وكل اللي علينا نسويه بعدها ممكن طبعا نغير الألوان، نسحب الصور داخلها. مثلا هذه الصورة نسحبها بهذا الشكل، بس نسوي دراج داخل الفريم. ونفس الشيء ممكن إننا نسوي كروب بالشكل اللي إحنا نبغاه. وممكن أيضا لو عندنا صورة ونبغى مثلا هذه الصورة ونبغى نحطها داخل موكب، نضغط على الإديت إيمج ومن هنا نختار سمارت موكبز وننزل على تحت ونختار سيول، بيدخلنا بالضبط لنفس المكان. في هنا مجموعة من الموكبز اللي ممكن نستخدمها. مثلا ننزل للفريمز نختار هذا الفريم، ممكن نعدل عليه بأن نضغط على الثلاث خطوط للإعدادات،
بعدها بيكون عندنا مجموعة من الإعدادات للكروب، مثلا فل أو فت، أو نخليها كستم ونعدل عليها. في الهوريزونتال بوزيشن نسحبها كذا أو كذا، في الفيرتيكال، في السايز ممكن نكبرها أو نصغر، مثلا لو نبغى نصغرها. لو ما تبغى هذه الإعدادات بس اضغط على ريست لما يكون بالشكل المناسب، وبعدها اضغط على أبلاي. وممكن نروح للهوم بيج في كانفا، ممكن نختار من هنا سمارت موكبس، بيطلع لنا هنا مقسمة كتكنولوجي، برنت، باكجز وكذا. ممكن نختار اللي احنا نبغاه من هنا، مثلا نختار هوم اند ليفينج، ممكن نختار مج. في بعض الأشياء بتكون فري وفي أشياء بتكون للبرو أكاونت زي كذا، ممكن نستخدم هذا. نضغط عليه نختار سيلكت. ممكن ناخذ من الصور اللي سوينا لها أبلود أو ناخذ من التصاميم الموجودة عندنا. ممكن ناخذ هذه الصورة أو إننا زي ما قلنا نسوي أبلود، نختار سيلكت للصورة، بعدها نعدل على الديزاين، نختار adjust، هل نبغاها فت أو نختار كاستم بحيث إن نعدل عليها، أو مثلا stretch، وبعدها نعدل الألاينمنت، هل هي في النص مثلا بهذا الشكل تكون في النص بالضبط، أو إن نسحبها بس كذا. وبعد ممكن نسوي لها فليب horizontal و vertical. لما نخلص نضغط على السيف، وبعدها نختار سيف موكب، أو نقدر نستخدمه بسهولة داخل تصاميمنا. وممكن أيضا نروح لموقع سمارت موكب، من هنا بتكون عندنا مجزأة أو مقسمة لو ما لقيت الشيء اللي أنت تبغاه في كانفا. ممكن مثلا التكنولوجي نختار واتشز، نفس الموقع هذا في أشياء بتكون مجانا وفي أشياء بتكون بفلوس. طبعا هذا الاشتراك ما له دخل باشتراك كانفا، يعني أنت لو ما عندك اشتراك لهم خذ من الأشياء اللي تكون مجانية. ممكن نستخدم هذا الموكب، وبس اختار upload from من هنا، وتختار على كانفا وتختار تصميمك وتشوف التصميم هنا، وممكن تسوي له داونلود أو تعدل عليه بسهولة. من المميزات المتاحة لمستخدمين كانفا برو إنهم ممكن يمسحون الخلفية لأي صورة بسهولة بضغطة زر. لو استخدمنا مثلا هذه الصورة ونبغى نحذف منها الخلفية، بس نضغط على Edit Image ونختار إما بيجي ريموفر أو من هنا باك جراوند ريموفر، وزي ما احنا شايفين هي للبرو أكاونت، نضغط عليها. طبعا لو كانت الصورة معقدة ممكن يطول، لكن لو كانت الصورة بسيطة بتكون بسرعة. من هنا زي ما احنا شايفين انشال لنا كل الخلفية، وتقريبا ما يحتاج نعدل عليها. لو احتجت تعدل عليها ممكن تمسح أو ترجع من الصورة بأنك تضغط عليها لو نبغى نمسح منها، ونختار شو أوريجينال بحيث أننا بالضبط نشوف وين نبغى نرجع، أو ريستور لو نبغى نرجع من الصورة، بالذات لما تكون ألوان الخلفية مشابهة للون العنصر اللي نبغى نقصه. لما نخلص هذه الصورة طبعا كانت ممتازة، بس نضغط على done ونستخدمها في تصاميمنا. ومن المميزات المهمة المتاحة لمستخدمين الكانفا برو إنهم ممكن يسوون داونلود لأي صورة بدون خلفية. يعني نفس هذه الصورة اللي قصينا منها الباك جراوند ممكن ننزلها بدون الخلفية وبدون أصلا الصفحة أو اللون الأبيض اللي في الصفحة. نروح للشير ونختار داونلود، ومن هنا نختار الصيغة تكون PNG ونختار transparent background، نتأكد إنه حطينا عليها صح، ونشوف طبعا من هنا إنه علامة التاج تعني إنها للبرو أكاونت، ونضغط على داونلود. بس تتحمل نفتحها بنشوف إنها بدون خلفية تماما، وممكن نستخدمها فوتوشوب أو ممكن حتى نسوي لها أبلود الكانفا ونستخدمها. ولهنا نكون وصلنا لنهاية هذا الدرس. لو تعلمت منه ولو شيء بسيط شاركني بالضغط على زر الإعجاب، ولو تحب تتعلم تحرير الفيديوهات أو المونتاج في كانفا شوف الفيديو اللي ظاهر لك على الشاشة. نلتقي في الدرس القادم، في أمان الله.